السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. سبحان الله سبحان واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله. سلامت رہیں سلامت رہیں. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين सलामत रहे सलामत रहे
سبحان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان وعلمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان سبحان الله سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان سبحان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان سبحان الله والأرض وضعها للأنام سبحان الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام سبحان الله